اذا نبداو على بركة الله. نثبت الخيط هنايا في الثوب، نثبتو هنا. هنا راه خدمت الملاقيه ديال واحد غرزه وحده هي هذه. اذا كنثبت الخيط وكنخدم هذيك الغرزه اللي عندي وندير تقه في الثوب. اذا الخيط راه مبروم على ثلاثة ديال الشعرات، والابره رقم 12، هذيك الرقيقة اللي غادي تدخل لكم فيها الرقيقة رقم 3. المهم نتوما غتخدموا بالابره اللي غادي تجي لكم مع الرقيق اللي شريتو. هنا غادي نزيد غرزه دائما كما مولفين، نخدم هاد الغرزه وندير تقه في الثوب، ونفس الشيء غادي نزيد غرزه هاد الفراغ وغادي ندخل عقيقة. غادي نقز هاد الغرزه ونجي الغرزه الموالية اللي حداها ونثبت العقيقة بحال هكذا وندير غرزه في الثوب. غادي نزيد غرزه من هنا، هذه هي غرزه الزيادة باش تكون عندنا هاد الغرزه هذه. ومن بعد غادي نجي في هاد العقيقة في هاد الخويط هذا غادي ندير غرزه من هاد الجنب وغرزه من الجنب الاخر هنايا بحال هكا، وغادي نخدم هاد الغرزه هذه دائما ما كنساوهاش. وغادي ندير دقه في الثوب، غادي نحاول نبعد الدقة شوية، يعني ما يكونوش متقاربين حيت عندنا العقيق ضروري نخليو ليه l'espace ديالو. اذا هنا غادي نزيد غرزه، وكما كتشوفوا هاد الغرزه غادي نقصها ونشد في هاد الخيط هذا، غنشد في هاد الخيط ونفس الشيء غادي ندخل غرزه، عفوا عقيقة. وهنا عندي جوج الغرز، غنقص غرزه ونجي لهاد الغرزه الاخيرة وغادي ندير دقه في الثوب. انا كنحاول ندخل شوية البرا حيت عندي هاد الثوب خفيف بزاف، يعني كنخاف يتسل ليا الخيط. هاد الجوهرة ماشي ديك الجوهرة اللي مزيانه مزيان. المهم راني زدت غرزه هنايا، ونفس الشيء غادي ندير غرزه من هاد الجهة وغرزه من الجهة الاخرى هنا، وهنا نفس الشيء غادي ندير عاوتاني غرزه من هاد الجهة بحال هكا، غرزه من هاد الجهة عاوتاني، وهنا كتبقى عندي هاد الغرزه غادي نخدمها وندير غرزه في الثوب. اذا انا غادي نستمر بحال هكا، ندخل العقيق غادي نزيد غرزه، يعني زدت غرزه، هاد الغرزه غادي نقزها، غادي نقز هاد الغرزه وندخل فوق من هاد العقيقة في داك الخويه، وغادي نخدم هاد الغرزه هادي ونخدم هاد الخيط اللي فوق من العقيقة غندير فيها غرزه، عفوا وهنا بقاو عندي جوج الغريزات، غنقز غرزه وندير بلاصتها عقيقة. اذا هاد البرا رقيقه كتكون كتعذب شوية في الخدمة. وغادي ندير دقه في الثوب، غادي نزيد غرزه وغادي نرجع نعمر كما قلت لكم. كل عقيقة كنديروا فيها جوج ديال الدقات، وحده من هاد الجنب وحده من الجنب الاخر بحال هكذا. وهنا هاد الغرز كنخدموهم عاديين حيت هنا غادي يكون وسط الكوزه اللي غادي نزوقو بداك الطريزه اللي كتشوفوا في الصورة. اذا هنا العقيقة غادي نعمرها بجوج ديال الغريزات، يعني الطريقة ديال العقيقة راها سهلة، غير هو بعدو بين الدقات باش ما يجيكمش العقيق شي فوق شي، ما تيجيش راكب بعضياتو، يعني تيجي العقيق مستف كما كتشوفوا بحال هكذا. والسر هو اننا كنبعدو دوك الدقات شوية ديال الرنده. اذا غادي نزيد غرزه، نفس الشيء انا غادي نستمر، غادي نقز عاوتاني هاد الغريزة وندخل عقيقة، وغادي ندير غرزه فوق من هاد الخويط هذا بحال هكا. صافي هاد الغرز غادي نخدمهم عادي. حتى كنوصل فوق من العقيقة وكندير دقه فوق من داك الخويط. هنا تيبقاو لي جوج الغرز، غنقز غرزه وندخل بلاصة عقيقة. اذا غادي نزيد غرزه ونفس الشيء انا غادي نكمل بحال هكذا حتى نعمر 10 ديال العقيقات اللي عندي. الصف يكونوا فيه 10 من هنا و10 من هنا ونتلاقاو. اذا هنا كما كتشوفوا معايا دخلت العقيقات كاملين بنفس الطريقة كملت. وهنايا راه شفتوا عندي هنايا الفراغ في هاد الكوزه هادي الوسط. اذا هنا عندي 10 ديال الغريزات، صافي رجعت عمرتهم وحتى خدمت غرزه الزيادة هي هذه. صافي غادي نخلي الخيط هنايا. وهنا دابا غادي نقلب الثوب ديالي وغادي نقطع هاد البلاصة هادي وهاد البلاصة، غادي نقطعهم ونبل الثوب ونقادوه باش نرجعو نسدو هاد الكوزه كما حليناها، نعاودو نسدوها ان شاء الله، نسدوها غير حتى المنتصف باش نحلو كوزات اخرين في الجناب. اذا غادي تقادو الطوق ديالكم مزيان بحال هكذا. صافي دابا الخيط فين خليته غادي ندير دقه في الثوب. يعني كما كتشوفوا هاد الجوهرة ماشي ديك جوهره d'origine. اذا غادي نخدم هاد الغرزه هادي اللي عندي، وغادي نخدم هاد الغرزه فوق من هاد الخيط. دابا غادي ندير عقيقة هنايا، ندير عقيقة وغادي نقز غرزه، غنقز هاد الغرزه وناخذ هاد الغرزه اللي حداها باش نلقى البلاصة فين تحط ليا الغرزه بحال هكذا. صافي وغادي نخدم هاد الغراز كاملين حتى نقرب لهاد، بقى عندي غرزه قبل العقيقة. هنا ملي كنوصل ديك الغرزه قبل العقيقة غادي نقزها وندخل العقيقة ونشد نيشان في هاد الخويط من فوق هذيك العقيقة اللي عندي. صافي ونخدم هاد جوج غراز اللي عندي غادي نخدمهم وندير دقه في الثوب. اذا رجعت مع الغراز كاملين نفس الشيء كما درنا، دائما كنديروا غرزه من هنا ومن هنا. صافي وكنخدم الغراز اللي عندي كاملين. اذا دابا غادي نرجع عاوتاني نخدم هاد الغريزات، ونفس الشيء غادي ندير عقيقة هنايا وغادي نقز هاد الغريزة هادي. وهنايا نفس الشيء ملي غادي نوصل لهاد البلاصة نقز هاد الغريزة وندير عقيقة ونبقى نمشي ونجي بنفس الطريقة. اذا هنايا كما كتشوفوا راه كتكملوا بنفس الطريقة، غتركبوا العقيق ديالكم والكوزه غادي كتسد. اذا انا خدمت 1 2 3 4 5، هذه العقيقة الخامسة. دابا رجعت خدمت وغادي نقز هاد الغريزة قبل من العقيقة باش ندير فيها عقيقة واحدة اخرى بحال هكذا. اذا غنقز هاد الغريزة ونشد في هاد الخيط هذا باش في هاد الجهة هادي نحل دوك الكوزات الصغار هنايا وهنا وهنا. هاد السطر هذا غادي نمشي فيه نيشان، يعني كما انا باديه من هنا غادي نبقى نحط العقيق. دائما غنقز هاد الغرزه ونجي اللي حداها ونحط العقيقة بحال هكذا بحال هكذا. غادي ندير هنا، لان دابا غادي نخدم حتى نوصل لهاد البلاصة. اذا ملي كنوصل لهاد الغريزة هادي قبل من العقيقة غادي نقزها ونشد في الخيط، وهنايا حتى هو غادي ندخل فيه العقيقة كما درت هنا. غنقز هاد الغريزة ونجي هادي اللي حداها ونحط العقيقة ديالي ونكمل هاد الغرز نيشان، ندير دقه في الثوب ونرجع نعمر عاوتاني هاد الفراغات كما درنا هنايا. كل عقيقة كنديرو فيها جوج ديال الغرزات. نكمل ليا الخيط، نبدل الخيط نكمل معكم. غادي نخدم على هذا الخيط اللي سالا ليا، طريقه راه معروفة. حتى نخدم عليه واحد المسافة وتنردو لداخل وتنقطعو من بعد بحال هكا. وهنايا ملي كنرجع نفس الشيء كنخدم حتى كتبقى ليا غرزه قبل العقيقة، غادي نقزها وندخل العقيقة بحال هكذا وغادي نشد في هذا الخيط. اذا ندخل عقيقة واحدة اخرى، غنقز هاد الغرزه ونجي لهاد الخويط هذا نفس الشيء، غادي ندخل عقيقة ونكمل داك السطر اللي بديت به. نقز هاد الغرزه هادي ونجي هادي اللي حداها ونحط العقيقة ديالي بحال هكذا. صافي وغادي نكمل، نقز هاد الغرزه ونجي لهاد الخويط وندير عقيقة واحدة اخرى، نقص هاد الغرزه ونجي لهاد الخيط. وهنايا حتى هو نقز هاد الغرزه ونجي لهادي ونحط هاد العقيقة هادي. صافي ونكمل الغرز، غنكمل وندير دقه في الثوب ونرجع نعمر عاوتاني الفراغات كاملين اللي عندي. كل عقيقة كنديروا لها جوج ديال الدقات، وندوز عاوتاني هاد العقيقة الاخرى ندير لها دقه من هنا ودقة من هاد الجهة. نفس الشيء كندوز لهادي حتى هي كندير ليها غرزه من هنا. وغرزه من هاد الجهة هادي. صافي ونكمل. ملي تنرجع تنخدم حتى كتبقى ليا غرزه عاوتاني، ندخل عقيقة واحدة اخرى ونشد في هذا الخيط هذا. ندخل العقيقة الثانية ونشد عاوتاني في هذا الخيط. نفس الشيء ندخل العقيقة الموالية ونشد في هذا الخيط. وهنا غادي ندير عاوتاني عقيقة واحدة اخرى ونقز غرزه ونجي لهذه اللي حداها ونخدم هاد الغرزه هذه، الغرزه الثانية. وهنايا قبل من العقيقة ندخل عاوتاني عقيقة واحدة اخرى، نشد في هاد الخيط ونفس الشيء غنركب عقيقة هنايا وهنا وهنا نكمل. يعني كما درت هنا، درت 1 2 3 4، هنا ندير 1 2 3 4 ونرجع نعمر الفراغات. دائما 2 غرز في كل عقيقة. وهنايا ملي كنرجعو غنخدم غرزه واحدة صافي. ملي غادي نوصل هذه اللي قبل العقيقة ندير فيها عقيقة واحدة اخرى، وهنا ندير عقيقة وهنا وهنا وهنا. وهنايا كما كتشوفوا غنقز هاد الغرزه وناخذ هذه اللي حداها. وهنا نفس الشيء غنقز هذيك الغرزه، هاد الغرزه هذه غادي نقزها ونشد في هاد الخيط. وهنا يكونوا تلاقاو ليا هاد العقيقات صافي. الكوزه بحال الا سديناها، يعني هاد الكوزه الكبيرة بقات لينا غير عقيقة الفوق صافي. اذا هنا غادي نعمر عقيقة هنا وهنا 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 صافي. عمرت العقيقات كاملين. دابا غادي نرجع نعمر الفراغات، نعمر هاد الفراغات كاملين. حتى ملي كنوصل لهاد البلاصة كتبقى عندي غرزه واحدة قبل من العقيقة وهي اللي غادي نقز. ندخل العقيقة نشد في هاد الخيط وغادي ندير عقيقة هنا وهنا وهنا هنا وهنايا حتى هو. هنا باش ما تدوخوش دابا هاد السطر هذا من هنا الى هنا عندنا 10، اذا من هنا الى الفوق سيكون عندنا 10. دابا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 والغرزه سميتو الحقيقة 10. دابا اللي غادي ندخلها غادي نقز هاد الغرزه هادي وغادي ندخلها هنايا باش تكون عندي الحقيقة 10 بحال هكا. هنا غادي نعمر عقيقة وهنا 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 كما درت هنا. هنا تيبقى عندي 2 الغرز، نبدا نقز هاد الغرزه وناخذ هادي صافي وندير دقه في الطوب ونرجع نعمر عاوتاني هاد الغرز كاملين غادي نعمرهم صافي. تنعمرهم كاملين وندير دقه في الثوب. وهنايا غادي ندير غرزه فوق من هاد الخيط. دابا غادي نرجع نسد هاد الكوزه. دابا هاد الكوزه اللي درت هنايا غادي نرجع نسدها بحال هكذا للفوق، وهذه حتى هي غادي نسدها. وهنا في هاد العقيقة 10 غادي نحل عاوتاني الكوزه بحال هنايا. اذا غندير العقيقة الاولى هنايا، العقيقة الثانية، والعقيقه الثالثة هنا، والرابعة، والخامسة. الخامسة هي هذه، عندي 1 2 3 4. العقيقة الخامسة هي هذه، غادي تكون في بلاصة هذه. هنا غادي نخدم هاد الغرزه هذه ونخدم فوق من هاد العقيقة، وعاد غادي ندخل، عفوا اسمحوا لي، غادي نحل هنايا. ضروري من شوية ديال التركيز باش ما تغلطوش. اذا هنا غادي ندير عقيقة، نقز هاد الغرزه ونجي لهاد الخويط. ونفس الشيء هنا غندير عقيقة وهنا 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 صافي. وهنا غادي نخدم هاد الغرزه هادي بوحدها بحال هكذا. غادي نخدم هاد الغرزه هادي وندير دقه في الثوب ونرجع نخدم هاد الغرزه هادي ونعمر هاد العقيقات كل واحدة بغرزه بجوج الغرزات. اذا غادي نخدم هاد الغرزه غادي نخدم فوق من هاد الخويط هذا، عاد غادي ندير عقيقة العقيقة الاولى دابا هي هذه، غندير الثانية والثالثة، وغادي نزيد العقيقة الرابعة هي هذه. اذا 1 2 3، العقيقة الرابعة هي هذه. هنا فين غادي نخدم هاد الغرزه هذه، وغادي نخدم هذه حتى هي، وعاد غادي نعمر عاوتاني بالعقيقه. اذا هنا درت 1 2 3 4 كما هنا 1 2 3 4 صافي. هاد جوج الغريزات غادي نخدمهم، ندير دقه في الثوب ونرجع نعمر الفراغات. اذا رجعت وخدمت هنا زدت 1 2 3 الغريزات. دابا غندخل العقيق، العقيقة الاولى. اذا دابا غندخلو 3، 1 2 3 صافي. ملي كندخلو هادوك 3 هنا كنخدم هاد الغريزات هادو عاديين، 1 2 3 4 عفوا. اذا هنايا كنكونوا غنبداو عاوتاني غوزه واحدة اخرى كما كيبان لكم. هنا كنبداو غوزه بحال هادي، وهادو غادي نسدهم. اذا بقات لي عقيقة واحدة هنا اللي غادي نرجع ندير عقيقة هنايا، وغادي تكون هاد الغوزه الصغيرة تسدات، وهادي غادي نحلو عاوتاني حتى الفوق. هنايا درت 3، عمرت 3 العقيقات بحال هنايا، وها نخدم هاد الغراز عاديين كما درت في هاد الجهة نديرو هنايا. دائما اللي درتو هنا ديرو هنا باش ما تغلطوش. دائما كنبعدو شوية من بين الدقات باش ما يجينا العقيق ديالنا شاد بلاصتو. غادي نرجع دابا نعمر هاد الفراغات كاملين اللي درت. اذا هنا رجعت وخدمت هاد الغريزات هادو. اذا هنا في هاد الكوزه الصغيرة بقات لي عقيقة واحدة هي هادي، نكون سديتها، والعقيقه الثانية كتكون ديال الكوزه الكبيرة. يعني مفهومه الطريقة صافي. انا دابا غادي نكمل، غادي نحل هاد الكوزه الكبيرة كاملة حتى نكون نحصل على 10 ديال العقيقات. عندي 1 2 3 4 5، غادي نكمل حتى نوصل للاخير هنايا. ونفس الشيء كما درت هنا ندير هنا. لان دابا غنخدم هاد الغراز عاديين. اذا هذه العقيقة الاخيرة في هاد الكوزه الصغيرة صافي. هاد الغراز غادي نخدمهم عاديين، وملي نرجع نخدمهم عاوتاني عاديين ونعمر الفراغات. اذا هنا كما كتشوفوا كتكملوا الخدمة ديالكم كما قلت لكم. اذا هنا حبسنا في هاد العقيقة هذه وكملت حتى خدمت 10 العقيقات اللي عندي في هاد الكوزه الكبيرة، وطلعت عاوتاني كما درنا هنا. اذا نفس الخدمة كتعاود. المهم الاساس هو راه شفنا كيفاش كنخدموا هاد البلاصة اللي كتكون صعيبة بالنسبة للبنات. اذا ملي كنخدموا عاوتاني سميتو كنطلعوا بالعقيقات عندي 1 2 3 4 5 صافي. في العقيقة السادسة كندخلوا عاوتاني عقيقة وكنبداو عاوتاني المربعات كما هنا نفس الطريقة. وكون هنا في الوسط هاد الكوزه غادي نزوقوها بالصقلي ان شاء الله. اذا الصقلي عندي هاد النوع هذا، اذا هذا هو اللي عندي، هذا هو باش كنخدم انا، يعني ما كيتقشرش، ما كتلقاو فيه حتى شي صعوبة ولا حتى شي مشكل. الشعرة ديالو راها رقيقه كما كيبان لكم. تنبرمو على 6 ديال الشعرات اولا 5 ديال الشعرات، المهم على حسب الا كانت الشعرة رقيقه اولا غليظة. صافي تنبرمو وغادي نشوفوا الطريقة كيفاش غادي نخدموا به بكل سهولة، ما يتشنتف ما والو. اذا هو هذا الخيط انا برمته على 8 ديال الشعرات، 4 في هذه الجهة و4 في هذه الجهة. يعني نتمنى يكون الشرح واضح. اذا كنخليو هاد البلاصة هادي كنخليوها هي اللي كندخلوها في البرة، وهاد البلاصة هادي هي اللي كنعقدو كنديرو فيها عقيدة هكذا باش ما يتشنتفش لينا الحرير ديالنا، الصم عفوا انا قلت لكم الحرير. اذا دخلتو في البرة وهاد البلاصة راه عقدناها صافي، هي اللي غادي نديرو في التحت ديال الثوب، وغادي نبداو نزوقو هاد الكوزه الوسطانيه. غادي نزوقوها بالرباطي وغادي نستعملو هادي، اولا الا بغيتو تخدموا غير بيديكم بحال هكذا، طريقه سهلة. اذا تنجي لهاد البلاصة هادي كما شفت معايا، غنخلي واحد، جوج، ثلاثه، ثلاثة الغريزات الفوق وندخل الابره. ومن بعد دابا غطيت ثلاثة، دابا غادي نرجع نغطي جوج. يعني الطريقة سهلة. دابا نغطي جوج من بعد، يعني جوج، واحد، جوج، من بعد غتبقى ليا غرزه واحدة هي هادي، غرزه واحدة هي هادي. صافي. ونفس الشيء نديرو الجهة الاخرى، نغطي جوج، ومن بعد نغطي وحده. صافي سالينا هاد المربعه هادي. دابا غادي ننزل، غادي نخلي غرزه واحدة وغادي نطلع الخيط ديالي، البره ديالي من هاد البلاصة هادي. اذا خليت غرزه واحدة، عفوا، اذا عاود حليت. اذا كنخليو غير غرزه واحدة وتنخرجوا الابره ديالنا، وغادي نغطي جوج الغرز، واحد، جوج، ونبقى نطلع للفوق. دائما نغطي جوج الغرز، واحد، زوج، بحال هكذا. كنبقى طالعه للفوق حتى كنخدم اخر زوج الغريزات اللي عندي كيكونوا في هذه العقيقة هذه بحال هكا. اذا دابا غادي نهبط لهاد البلاصة وغادي نطلع بزوج الغرز، واحد، جوج. صافي حتى كنحصلوا هاد الزويبقه هادي. دابا غننتقلوا لهاد البلاصة هادي. هنا خليت ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة. صافي وخرجت البره. دابا غادي نغطي جوج الغرز، الغرزه الاولى والغرزه الثانية، وغادي نصايب بحال هادي. صافي تنديروا نفس الخدمة اللي درت هنا هي اللي درت هنا. هنا جيت خلينا ثلاثة الغرزات، واحد، جوج، ثلاثة. اذا واحد، جوج، كنخلي واحد الغرزه وكنخرج البره في ديك الغرزه اللي كتكون حداها. نتمنى تكون الصورة واضحة بحال هكذا. صافي وكنغطيو، يعني كنحسبوا واحد، جوج، وكندخلوا الابره وكنمشيو نيشان مع هاد جوج الغرز للفوق. يعني غادي نخرج الابره من هنا ونطلع نيشان للفوق بحال هكذا. انا كنقرب لكم باش تجيكم الخدمة باينة ويجيكم الغرز باينين. اذا دابا غادي نخرج الابره هنايا، ونفس الشيء غادي ننزل بحال هكذا ونطلع عاوتاني مع الغرز ديالي نيشان للفوق. صافي حتى كنكمل وكنخرج البره ديالي هنايا. اذا كنمشي نيشان حتى كنكمل، كنخرج البرة. دابا نغطي غرزه واحدة ومن بعد نغطي جوج ومن بعد نغطي ثلاثة بحال اللي درت هنا، بحال اللي درنا هنايا ندير هنا. صافي حتى كتكملوا الزواقه ديالكم كتجي على هذا الشكل هذا. هنا الوسط كنديروا هاد الحجيرات هادو وكنثبتوهم بالخيط على شعره في اللون ديال الثوب وهذا والبره رقيقه. صافي كنثبتوهم، راه الطريقة ديالهم سهلة. والصم راكم شفتوه خدمنا به حتى الاخير، ما تشنتف ما والو. اذا الزواق كتجي على هذا الشكل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ديروا لايك.